الناس كلها اللي بتجيلي بالمشكله دي بتقعد تحكي كل اللي عندها وبتنسى حاجه مهمه واحده بس. انت بتحطي سان سكرين. بيشرفنا النهارده دكتور هبه حمدان، اخصائيه جلديه والتجميل والليزر، هتدينا روشته عن البشره. انا معظم البيشنتس دلوقتي او الناس بتجيلي بمشكله التصبغات او البيجمنتيشنز اللي بتجيلهم في وشهم. الناس كلها كانت غطسانه في الميه، راجعين بقى وشهم طبعا كله تصبغات، كله بقع اصلا، وشهم مبهدل جدا. الناس كلها اللي بتجيلي بالمشكله دي بتقعد تحكي كل اللي عندها وبتنسى حاجه مهمه واحده بس. انت بتحطي سان سكرين؟ الشمس ما شافتكيش مثلا؟ انت مم. مستخبيه ازاي؟ مفيش خالص. فدي اهم نقطه، احنا لازم بنحط سان سكرين بتاعنا قبل ما ننزل اصلا من البيت مثلا ب 15 minutes، ولازم يحصل ري ابلكيشن كل ساعتين. كل سكن لكل شخص بتختلف عن التاني، يعني السكن بتاعتي مش زي بتاعتك، مش زي اي واحده ثالثه، فما ينفعش ابدا. يعني البيرسونال اكسبيرينس حلوه أكيد. تمام، بس ما ينفعش ان انت تستخدميه هو ده اللي هيمشي معايا، هو ده اللي هيمشي مع الناس التانيه. اهم حاجه اول حاجه اللعب الكتير في البشره بلاش. تاني حاجه طبعا في روتين، يعني عارفه في الف ب كده، اكيد في روتين لازم نمشي عليه للبشره. اهم حاجه لازم الروتين يبقى مظبوط، يعني احنا لازم نستخدم السان سكرين بتاعنا الصبح، الوايتنج كريم بنحطه بالليل. استنوا روشتتكم في باقي حلقات روشته من الاخر.